الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الله القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني الله الباطن والولي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني الله الله الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الله القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل الله الخبير الحليم العظيم الغفور
الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله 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 الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني. الله الباطن والولي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني. الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار. الله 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 القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط والخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني.
الباطن والوالي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني. الله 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 الرحمن الرحيم المالك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار. الله القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط والخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني. الله الباطن والوالي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني. الله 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 الرحمن الرحيم المالك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار. الله القهار
الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني. الله الباطن والولي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني. الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار. الله القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله
الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني. الله الباطن والولي المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني. الله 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 الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام والمؤمن والمهيمن العزيز والجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار. الله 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 القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم والقابض والباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل. الله الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب. الله الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث والشهيد الحق والوكيل القوي المتين الولي والحميد المحصي المبدئ المعيد. الله المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الصمد القادر والمقتدر المقدم المقسط الجميع الغني. الله الباطن والولي
المتعالي البر التواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني.